واحد الخطأ كيرتكبوه بزاف ديال المعلمين، تقريبا 90% الاخوان كيكون عنده هذا الغلط هذا. ضروري الاخوان كتخليو هذا السنتيم هذا، ملي كتلقاو البوطات مزديين كتقطعوا القطعة ديالكم الزليجه كاملة، يعني القطعة تكون دايزه directe. ولكن ملي كتلقاو البوطه بعيدة على اختها بواحد السنتيم، ضروري الاخوان تخليو هذا ال morceau هذا وهذا. المهم رديت البال شحال من معلم كيدير هذه الخدمة هذه، ولكن راه هي خدمة خاطئه باش تقطع direct البوطه بحال ما هكا direct. من الاحسن تخلي morceau هنا و morceau هنا. وتحياتي للجميع. وال électricien راه عارف هذه المعلومة هذه، كيتشكى بزاف حتى هو من هذا الخطا هذا. هكا داكشي ساهل. والله يسخر الاخوان. ها البوطه دابا كتبان هنا، ها هي، وها البوطه عاوتاني كتبان هنا، وها البوطه هنا. شتيها تما الاخوان، تخليو داك السنتيم ال vis مسائل. المهم الخدمة يجديها الاخوان، اللهم بارك، وتحياتي للجميع.